الشركة قادرة ديال العود. ها المهم راه حنا غنبداو نبيعو ونشريو في العود، لا كاين شي حد خاصو العود. ها العود ها هو. وشني ولا معاه؟ وشني ولا شو شني ولا شو شني ولا شو شني. باخ باخ باخ، تا شو كي دايرة. واه واه واه، شو دارت ليا؟ شو الحالة انت والصهد، يعني تا لبستي شي تريكو طويل ولا شي حاجه، المهم تاني غتعرق فين ما درتي راك واكل. هو واحد le sujet اللي كيتعاود بزاف، هو مثلا الناس اللي خدام غير employé، واش فهمتيني؟ مع هاد les vidéos اللي كيهضروا على l'entrepreneuriat وهذا، داك اللي employé مسكين ولا كيحس براسو بحال محقور، بحال en quelque sorte هو ما دايرش شي exploit في حياته وهذا. Or هو شنو هو le but de la vie؟ شنو هو le but من la vie en général؟ شنو هو الهدف من الحياه؟ هو انني نعيش سعيد ونكون بخير وعلى خير. هذا هو le but، هذا هو الهدف الاخير. فإلا كنتي صديقي انت employé، خدام مستخدم في واحد الشركة وسعيد ناشط مع راسك، كتفيق الصباح، كتمشي لخدمتك، كتخدم، كدير هذا، كتصور داك الرزيق، كتجي للدار وكدير des activités مع الوليدات ولا مع عائلتك ولا هذا، وبخير وعلى خير، c'est bien. الا كنتي entrepreneur وكدير l'entrepreneuriat تاني وخدام وعندك des objectifs وهذا، وفي الاخر ديال النهار كتلقى راسك مرتاح، c'est bien. واش فهمتيني؟ Donc ما كاينش une différence بين un entrepreneur و un employé. La seule différence هي واش مرتاح ولا ماشي مرتاح. هذا هو اللي بغيت نوصله في هذا الفيديو هذا، وهو انك تكون entrepreneur ولا تكون employé ماشي مشكل، غير تكون انت مرتاح في حياتك، يعني ناشط في حياتك. C'est bon الاخوان، استودعكم الله والقاكم في شي فيديو اخر. لوز على هذا، يلا السلام عليكم.